السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ سمحوا لي واخا كنغبر عليكم، ولكن مع الظروف. المهم كنعكز نصور باش ما نكذبش عليكم، تنعكز نصور لان اصلا ملي كنصور كنحط ما تيطلعش الفيديو، داكشي باش تنفضل انني نخدم، لان التصوير فيه تماره وفيه بزاف. المهم غير شي فكرة ملي كتجيني خصني نشاركها معكم، وتنصب الاخوات بزاف كيسولوني كنشاركها. المهم هذا هنا واحد الصابلي لواحد النفيسة الله يكمل عليها بالخير، 3 ايام، المباركة، صابلي ديال المباركة عندها 4 ديال العجنات. ان شاء الله غنشاركو معكم ونشارك معكم كل عجنه بشحال خرجتها. البنات بالنسبة للصابلي كتقولوا لي كيفاش كيجيك اللون بحال هكا. ها نتوما البنات اللون ماشي شي حاجة اولا اللون راه غير الفران. هو ملي كندير العجينة صراحة كندير نكهة انا ديال القهوة هي اللي تندير بوحديتها، بلاتي ما بغاش يبين لكم حتى. ها نتوما دابا راه باين مزيان. منين كنعجن كندير غير نكهة ديال القهوة، تنزعمها شوية، كنقدر في العجنه كندير ديك البواطه ديال 5 دراهم كاملة، سمعتوني؟ ها نتوما كنقدر نديرها كاملة ديك ديال 5 دراهم باش كيجي اللون هكا موحد ومذهب وتيجي زوين، تيبانوا فيه حتى الشراطي. هاي التليفون ما بغاش يرسل ليا، فهمتوني؟ ومسالة اخرى اللي هي المهم والاهم هو الفران. الفران البنات كيخصو يكون منقوص بزاف، انا غنوريه لكم دابا. شوفوا البنات ها نتوما انا الصابلي باش كيعذبني هو بهاد النقيص ديال الفران، شفتوا؟ شوفوا راه غير شميعه دايرة، ها نتوما كيطيب وكنبقى هنا كنتسناه، ولكن باش يعطيكم البنات نتيجة مزيانه. ها نتوما بحال هذه جات في الجنب هنايا، شفتوا راه طابت، هزيتها درتها انا فوق اختها، فهمتوا؟ اذا هنايا راه مازال، ها نتوما ملي كنقيسوه وكيبقى يعني باقي شاد راسو، اذا راه مازال. ها نتوما شو غير شوية دابا وغادي نهبطو صافي. راه السهم ديالو هو الفران عاوتاني، l'astuce الثانية هو الفران. ضروري البنات الصبر في الحلوة، كما قلت لكم البنات ضروري ما تصبروا في الحلوة، لان الا بغيتو شي نتيجة اللي واعرة وزوينه. شوفوا الصابلي كي جا راه هو الفران تنقصوه باش يطيب زوين ويطيب على هذا الشكل. دابا هنايا انا موجده الثانية باش كنتسنى كنبقى البنات اللي ما تعطيكمش هاد الشراطي باينين كيبقاو تقرصوا بحال هكا، راه ما كاين حتى شي سر، بحال هكا باش كيشد هاد الشراطي يتطراساو لكم في الصابلي. هادشي اللي كاين. واحد المسالة بالنسبة لهاد الصابلي، ها المرشمه البنات ديالو، والله الا شحال من بنت قالت لك الله يجازيك بخير راه ما بانش لنا في الفيديو، عافاك عاودي صوري. ها هو البنات سكرينيو، ها هو كيكون هذا وتيتبع مع هذا ديالو باش تقطعي صافي. سكرينيوها البنات وخليتكم على خير ان شاء الله. تنكمل طلبي وغنشارك معكم ونشارك معكم العجنات. السلام عليكم ورحمة الله.